بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني، هذا هو مسجد الفتح. هنا انتصر المسلمون في معركة خندق، كما تعلمون المعركة الشهيرة التي قال فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عندما برز أمير المؤمنين لمبارزة عمرو بن عبد ود، قال: برز الإسلام كله إلى الشرك كله. هذا هو مسجد الفتح، وهذا مسجد سلمان الفارسي. وهناك في الزاوية بعد المسجد الأبيض هناك مسجدان لأمير المؤمنين ولفاطمة الزهراء سلام الله عليهما.